الو، السلام عليكم. عاملين ايه يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. غبت عليكم شويه وكنت عايزه اسمع صوتكم كده. عاملين ايه؟ انا كنت عيانه والله بقالي كام يوم. نضفت هنا ويومين النطره دول، وطلعت نضفت السطح عشان هو مسلح، فبيحتاج مني نظافه. عشان زي ما قلت لكم ان انا بحط نشاره، وكنت بحط رمل والكلام ده كله ده شيلته طينه بقى ونضفت. واللي مات مني عوض عليا ربنا، واللي موجود الحمد لله انا براعيه. وعايزه بحط لهم زي ما انا قلت لكم كده، بحط لهم اكل. وقلت لكم انا انزل فيديوهات حلوه ان شاء الله. عشان بالنسبه للشتاء، البرتقال اللي احنا بناكله بقشره بقى، القشر بتاعه بقطعه وبديهولهم. ليه؟ برضو زيهم زي العيال الصغيره. البرتقال فيه كالسيوم من القشر بتاعهم وكده. ماشي. يا رب تكونوا بخير. ايه مش معلقين لي يعني، ومش مشاهديني، ولا عاملين لايك ولا عاملين حاجه؟ ايه؟ نسيتوني شويه ولا ايه؟ ده انا كام يوم بس كنت عيانه فيه. ادعولي بالشفا، ربنا يشفي كل مريض يا رب، ويشفيني حق جاي النبي. خدت دور برد جامد اوي والله. يا رب تكونوا بخير. اديني اهوت قاعده معاهم طول النهار على السطح، بقطع لهم البرسيم وبقطع لهم البرتقال وبقطع لهم الحاجات دي كلها عشان احط لهم ايه الاكل. في حاجات برضه هصورها لكم واقول لكم انا بعمل ايه، وهوريكم البط بقى قد ايه اللي انا كنت جايباه عمر اسبوعين. ماشي. وزي ما انا قلت لكم، اللي مات مني بقى في الشتاء مات في يومين النطرة الجماد دول، والحمد لله ربنا يحييهم بأمر الله ويشفيهم. اللي موجودين معايا هم براعيهم زي ما انا قلت لكم. بحط حاجات في الاكل، بحط. اوريكم دلوقتي فيديو تاني اللي انا بحط ايه في الاكل. وبتك على البرسيم وعلى الكرات وعلى البصل وعلى البرتقال والحاجات دي كلها. ورق الجوافة لو كان موجود بقطعه لهم برضه ناشف طري، بقطعه لهم. ماشي. ويا رب تكونوا بخير. وما تنسوش برضه ايه تعلقولي يعني وتشاهدوني، وكل الجماعة الشواشنة يشاهدوني، عشان انا امي مش شواشنة. انا بحيي كل ايه يعني، بحيي البلد اللي هي منها والدتي، اللي هم الشواشنة. ف وبحيي كل الدنيا، ومصر والعراق والجزائر والامارات والمغرب وكل البلاد، وكل البلاد برضو اللي بتشاهدني وبتشوفني وبتعلق لي. ماشي. وزي ما انا قلت لكم في اول فيديو، اللي لو حد عايز بط مني، البط كبر اهو بسم الله ما شاء الله. الواحده معديه 5 كيلو و6 كيلو، يعني كبر يعني المعقول يعني. ماشي. وما بيستحملش غلوة. ناس خدته مني شكروا فيه، وفي لحمه احمر الحمد لله. والزفرة والحاجات دي مش موجودة معانا الحمد لله. تربية نظيفة، اكل نظيف، علف مراعية، وكل اللي ياكله يعني الحمد لله شكر فيه. ونفسي برضو لما حد قريب مني يبعت لي في القناة ويقول لي انا عايز بط، وانا في الحتة الفلانية، وانا اوديله على عيني. بس ادعولي بالشفاء كده، ربنا يشفيني يا رب، يشفي كل مريض بحق جه النبي. ما تنسونيش بس في صندوق الوصف انا هسيب لكم الاشتراك، واسيب لكم رقمي. ماشي. وما تنسوش تشاهدوا الفيديو وتشاركوا وتعلقوا لي. انا يعني مش طالبه منكم حاجه جامده، طالبه منكم تعلقوا لي وتشاهدوني وتتفرجوا على الفيديو للاخر وتعملوا تعليقات. واسيب لكم برضو رقم بتاعي، عشان لو حد عايز يسالني اي سؤال يعني يبقى معاكم. وانا اتشرف بيكم لما في التليفون بتاعي. وبأمر الله ربنا يسهل لكم ويسهل لنا. واستنى برضو منكم لو انتوا عايزين حاجة، انا هسيب لكم الرقم وتقولوا لي عليه، وتشاركوا وتشاهدوا وتعلقوا وتتفرجوا على الفيديو للآخر. وانا معاهم النهاردة طول النهار، ومع ربنا ثم معاكم. برضو هكلمكم تاني على فيديو تاني، هقول لكم على حبة حاجات احطهم في الاكل. ماشي. زي ما قلت لكم كده يا حبايبي، ان شاء الله تستنوا مني فيديوهات هقول لكم على حاجات بتتجاب رخيصه، وممكن تكون عندك في البيت
وتحطيها لهم، تحطيها للطيور في الاكل، هتبقى جميله وتديهم صحه وتديهم اكل وتديهم كالسيوم، ويبعدوا عن البرد دوت. حتى لو برد عندهم، برد عندهم بيحتاصوا بحاجه زي كده، الحاجه دي بتبقى حلوه. ان شاء الله انا هنزلها وانتوا هتشوفوها بامر الله، تستنوا مني ان شاء الله. وحاجات ايه على قد ايدينا، ما أنا ولا وحده صحيه ولا بتاع، لا حاجه بيتي. وهكلمكم برضو عن البط وعن الرومي وعن الفراخ. والبط اللي بياخد، الرومي اللي بياخد مني غلبة قوي في تربيته. تربيته ازاي بياخد مني غلبة؟ مراعية وبرد بقى، حسيس قوي في حكاية البرد زي الطفل الصغير. اما يبقى متعرض للبرد على طول هو بيبقى كده. اما بسم الله ما شاء الله، انا هوريكم البط اللي انا كنت جايباه. هننزل فيديو ان شاء الله، استنوني، هنزل فيديو اوريكم البط الصغير ده قد ايه وبقى حجمه قد ايه. والحمد لله زي ما قلت لكم، يمكن قبل رمضان هيكبر بامر الله، بربنا، ثم التربيه برضه. نفسكم معانا. ما تنسوش برضه في التعليقات شاهد الفيديو، وهسيب لكم الرقم بتاعي في صندوق الوصف. ما تبخلوش في وما الاشتراك. تبخلوش عليا في اللايكات والتعليقات والاشتراك. ما تبخلوش كده عليا، عشان انا امكم حبيبكم. ماشي يا حبايبي. انا بس يعني ما تزعلوش مني ان انا تعبانه، والله بقالي كام يوم، اوعوا تزعلوا مني، غصب عني والله. اديكوا شايفيني، بصوا انا بعمل ايه، بعمل مجهود والله جامد. يمكن صوتي باين ان انا تعبانه، بعمل مجهود جامد مع التقطيع ومع النظافه ومع الاكل ومع ده كله. بس مش مهم يعني، حلو في الحاجه الاكليه لما تيجي تاكليها، تاكليها بلد. زي ما قلت لكم كده، الناس خدت مني بط، شكرت لي فيه وقالت لي بسم الله ما شاء الله. وانا عارفه طبعا، انا عارفه ان هو حلو بعون ربنا وتربيتي. انا مش اول نوبه، انا طول عمري بربي، طول عمري بربي الحاجه دي، بربيها واكلها. كان عندي كل انواع البط والحمام والبط بانواعه، والفراخ بانواعها، والرومي بانواعه، والوز برضه، والحمام والحاجات دي كلها انا بحبها، والحمام برضه بانواعه. انا بحب الغيه، بحب التربيه، التربيه دي جميله. وبسلم على الناس برضه اللي هم ايه، من بلد امي الشواشنه، اللي هم برضه ايه علقولي وشاركوني والكلام ده كله. ربنا يصلح حالهم، وربنا يصلح حال البلاد كلها، مصر واهل مصر والعراق وسوريا والامارات والجزائر والمغرب. برضو الناس دي علقت لي، مشكورة، وشهدت لي برضو. ربنا يصلح حالكم وحالنا وحال المؤمنين أجمعين. أصيبكم على خير، وادعوا لي بالشفاء، يشفي كل مريض. مع السلامة حبايبي.